مرحبا بما جيست بيطلع عليكم بحلقه جديده لليوم. اليوم ضيفتنا جانين عواد اخصائيه التغذيه تنحكي نحن وياها عن الاوميجا 3 وقد ايه مهم انه نتناول منه مع وجود معتقدات خاطئه عن زيت السمك يلي هو بنصح الاولاد وبيفتح الشهيه عند الكبار وتفاصيل اكثر خلال هالحلقه. هاي جانين كيفنا اليوم؟ خبرينا بنصح زيت السمك ولا لا؟ بنصح. مشان هيك الاولاد اللي اخذوا كثير زيت سمك انه صغار على كبر نصحوا. رح نحكي اليوم بالتفصيل قد ايه اهميه هالنوع من الزيوت عند الاطفال، عند الكبار، حتى عند الكبار بس المسنين مهم، حتى عند المراه الحامل. المفهوم يلي بيقول انه الاوميجا 3 او زيت السمك بنصح هو في منه بارت مزبوطه لانه هو بحسن المزاج، واذا نحن مزاجنا حلو بناكل احلى. فلكل الاشخاص يلي بيعانوا من ضعف جسدي وبحسوا حالهم كتير ضعاف، نحن كاختصاصيه تغذيه بنلزمهم يتناولوا الاوميجا 3 جست لنحسن لهم مزاجهم. كل ما علينا من السيروتونين والدوبامين بالدماغ كل ما لقينا انه قبولهم على الاكل زاد، الابيتين فتح اكثر، ساعدناهم اكثر انه يحسوا بقوه وبطاقه اكثر. يعني ما رح يعودوا يلغوا الوجبات بس لانهم معصبين. اوكي فهمت عليكي. بس لازم نروح على الاكل معصبين هيك ما بنقعد ناكل زيت الكميه ابدا لانه الافيه تبع الستريس رح بيكون بوقت من الاوقات مفيد، رح يخلينا ناكل كميه اقل. اون فوا رجعنا ورقنا رح نحس حالنا عم نلق مش اكثر. اوكي. فدايما لازم نلاقي انه الاكل هو بليزير، بس بليزير افيك اون كونتيتي كثير مختصره. يعني نعرف قد ايه لازم ناكل. هذا دائما بنحكي عنه. اليوم تركيزنا اكثر على قد ايه ممكن يكون في علاجات اذا نحن بنستخدم زيت السمك بطريقه منتظمه على فتره طويله. ممكن تتراوح بين 6 اشهر لسنه، ممكن تتراوح ل5 سنين. اول شيء اذا نحكي عن اهميه الاوميجا 3 بجسمنا، لكل اللي بيفكروا انه ما له عازه او بس رح ناخده لحتى يفتح القبليه رح يكتشفوا انه في له كثير فوائد. من اول هالفوائد انه هو بخفف كثير من نسبه الضياع وبيزيد من نسبه التركيز. حلو. يعني رح نحس انه الاشخاص اللي بيتناولوا اوميجا 3 هن متفوقين، وبينت الدراسات انه 1 على 3 اشخاص بيتناول الاوميجا 3 بانتظام يعتبر متفوق. قدر يتفوق بشغله بحياته بكل شيء لانه نسبه التركيز تبعه رح تكون اقوى بكثير. من تاني فوائد والاهم هو قد ايه ممكن يكون هالاداء الفكري. يعني انا هلا عم نحن بالحلقه قد ايه ممكن انت تعطي طاقه من جسمك باستخدامك للاوميجا 3 رح بتكون دوبل وتريبل، رح تكون اضعاف اذا انت بتتناول الاوميجا 3 لانه رح بيخلي عمليه الاكسجين والشرايين تكون نظيفه، رح يمنع انه الاتش دي ال يوطى اللي هو الجود كوليسترول، وراح يخلي ال دي ال ما يعلى اللي هو الباد كوليسترول. اذا كان انا جهاز التنفسي نظيف، اذا كانت اكلي صحي وزدت عليه الاوميجا 3 رح شوف انه نشاطي رح ياثر كثير على تفكيري. هالقد هيدي كثير مهمه كثير اساسيه. للاشخاص اللي بيعانوا من مشاكل بالعيون، من نشاف بالعيون، كثير مهم ان نزيد الاوميجا 3 لانه هو بيشتغل على القرنيه، بيشتغل على انه يكون في صحصحه، يعني بتحس انه تقشعي اكثر. كل شيء فيزيوال ما بيتاثر لانه هو من اقوى انواع مضادات الاكسده اللي ممكن ندخلها على جسمنا. يعني ناقصني اوميجا 3 هلا عم بفهم منك من اول ما بلشت تعدد لهلا. لا انا بالنسبه لإلي هو مفروض يكون موجود بكل بيت. مفروض نحن كاشخاص صغار وكبار نتناوله. نحن ناس بنتعب كثير، بنسهر كثير، في عنا مسؤوليات كثيره. حتى تكوني انت عن جد قادره تعملي فوكس على كل مسؤولياتك انت لازم تاخذي الاوميجا 3. طيب اذا ما بدنا ناخذ، بعرف انه في كثير ناس بياخذوه بيدول عادي، في ناس بياخذوه بيلاقوه بالاكل، هالشيء كافي ولا لا؟ هو كافي، بس المشكل انه نحن المصدر تبعنا ما راح يكون دائما مصدر نظيف، وخصوصا بالبحر الملوث. هو مصدره السمك، موجود بالثوم، موجود بالسمو، موجود بالماكرو، موجود بالسردين. الكميه اللي فيه كثير عاليه، الامتصاص كثير عالي، بس قد ايه ممكن تكون نسبه هالاسماك اللي عم نجيبها نظيفه؟ حتى لو كانت معلبه. لو كانت معلبه بتكون نسبه اقل شوي صغيره، يعني بكون فيها نسبه اوميجا 3 عاليه، بس ما بتكون قد ما لما بتجيبيها فريش. واذا جبتيها فريش عم تجيبيها ملوثه، فالاحسن انك تجيبيها معلبه. للي ما بياكل سمك وللي خايف انه ياكل سمك، لانه صار عندنا فوبيا نحن. صح.
خصوصا هلا بفتره الصيام نحن بنزيد كثير من نسبه بدنا ناكل قصص. طب الاشياء المفرزه شو رايك فيها؟ انا ماني ضد ابدا، برجع بقول اهم شيء المصدر، اذا المصدر نظيف ليش لا؟ ما في اشكاليه. ما خلوا لنا مصدر نظيف صراحه بهالبلد، لا البحر ولا الشركات. على امل، انا بضل اقول انه في امل، اكيد رح يتحسن، ما رح يبقى كل شيء هيك. صح. هلا جايينا انتخابات كمان، كثير عم بحكي عن الانتخابات انا، كثير عم بحكي عن الانتخابات انا، انه انا بقول لك كل سياسه لازم تاخذ من هلا اوميجا 3 لتقدر تركز، لانه شغلك مش بس بفتره الانتخابات، شغلك بعدين. فاهم شيء اذا من هلا بلشت تاخذ اوميجا 3 رح تعطينا نتيجه كثير احلى بعد 6 اشهر. اوليك بدك الناس كمان تاخذ اوميجا 3 تعرف مين تختار، تعرف تركز. رح نحكي هلا عن جد عن مرحله قد ايه اهم شيء، اهم مصدر للاوميجا 3 هو لما بتكون المرأة الحامل هي اللي عم تتناول الاوميجا 3. في كتير دراسات اكدت انه نسبة الذكاء عم بتزيد من جيل لجيل. اوكي. في كتير بيقولوا انه نحن صرنا فاضيين اكثر لاولادنا، في كتير بيقولوا انه انا بغذي ابني مزبوط، الغذاء كتير له تأثير. أوكي. بس اللي ما بنعرفه انه مصادر الحليب يلي نحن عم ناخدها كارتيفيسيال او كمصنعه هي بتحتوي على ماده الاوميجا 3 بطريقه مدعمه. فعم نشوف انه اولادنا عم يربوا بطريقه او عم نشوف فيهم نسبه ذكاء كثير عاليه. كيف بتزيد نسبه الذكاء؟ كل ما نحن زدنا مصدر هالاوميجا 3 على اكلنا، والولد بهالايام ما بياكل او ما بيشرب غير حليب، فعنده من عمر اليوم لعمر السنتين نسبة دخول كمية اوميجا 3 كتير عالية. مفروض نحافظ عليها بعد عمر 3 سنين للأطفال يلي بيتوقفوا عن شرب الحليب. نحافظ عليها من خلال اختيارنا لزيوت مثل زيت الكانولا، زيت دوار الشمس، زيت الزيتون، حتى الافوكا. كل هالمأكولات بتحتوي على نسبة عالية، فكتير حلو انه عود بنتي او ابني اذا اكلوا مرة لمرتين بالجمعة افوكا، اذا عودتهم على الخضرة النية يزيدوا شوية زيت يستفيدوا كمان من هالمصادر. اوكي. طب ما يكون بس من السمك. اوكي. جانين، بما انه عم نحكي عن السمك وهلا كثير من الناس يعني بصير اكثر انواع الاكل يلي بيتناولوها هي السمك، شو افضل طريقه لنعمل السمك؟ افضل طريقه فيه يكون مسلوق بمعنى بينعمل بين ماري، يعني ما بنضطر انه نحط له كثير زيوت لحتى نقليه ولحتى نحمره. سمك ما عنده مشكلة إذا تعرض لدرجة حرارة عالية. وفي أنواع من الأسماك أو في أسماك ممكن تتسبب بأذية للجسم بمعنى تسمم. كيف؟ فالسمك دايما لازم يتجلد لأنه نوع البكتيريا الموجود بداخله بتموت لما بيصير على درجة حرارة أقل من 0. فأنا بفضل طريقة استعمالنا للسمك يكون نشتري سمك طازة، ما بناكله طازة، نحطه بالفريزر، بنجلده، وبعد يومين 3 فينا نرجع نستخدمه. هلا في كثير رح يغلطوني ويقولوا لي رح نخسر من غذائه، بس نحن إذا خايفين نتسمم أو من تسمم حتى نتفادى مفروض إنه نجلده، لأنه درجة الحرارة كثير رح توطي ورح تقتل هالبكتيريا اللي ممكن تتسبب بأذية. اوكي. بس انه يعني يلي بيصطادوا كل يوم بيروحوا دغري هذا بيكون الغداء او العشاء. هلا ما بقى في اصطاد، ما بقى لا بس بعد في كم محل في بترون مثلا البحر يلي عم تقلب ميته ما يكون تلوث. للي عم بيجيب فريش منه غلط انه يشوي، اكيد مش يقلي، لانه نحن اذا استفدنا من الاوميجا 3 الموجود بالسمك رح نستفيد منه اذا كان مشوى. بس اذا انقلى رح يتحول هالدهن من بولي او مونو انساتوريتد فاتي اسيد او دهون غير مشبع لدهون مشبعه وتصير مضره وتصير عم بتعلي ال LDL وتوطي من HDL. اوكي. طيب واكيد في كثير انواع من السمك، فيهم يعملوا سمكه مشويه، سمكه حاره، في كثير توابل، في كثير انواع من بيطلع معك كثير شفيه. بتخيل بيحكوا كثير عن كيف فينا نحضرهم. فيهم يفوتوا على جوجل حيلا سايت صار فيه يعطينا حيلا ابلكيشن. اللي انا بدي اقوله للاشخاص اللي بيفكروا انه زيت السمك هو ما بيفيد الكبد، بيضر، لانه هي مقوله كمان كثير غلط. في كثير اشخاص ممكن يتعرضوا لضرر بالكبد حتى هن لو ما بيشربوا الكحول. يعني ما يفكر الشخص انه اذا هو بيشرب الكحول هو عرضه انه يصير في عنده مشكل شحوم على الكبد بس لانه بيشرب الكحول، مش لانه نوعيه اكله غلط. انا بقول لهم اذا زيتوا الاوميجا 3 على اكلهم
كتير حيحسنوا من وظيفة الكبد انه يعمل فلتراج مزبوط للدم، وبنفس الوقت ما بيتأثر. يعني اذا نحن اشخاص عنا تريغليسيريد عالي، عنا شحم او انزيمات الكبد عاليين، لانه نحن اشخاص بنحب ناكل كتير نشويات، اذا نحن ضفنا الاوميجا 3 رح نكون كتير بنحسن من وظيفة الكبد. للاشخاص اللي عندهم ديبرسيون وبيعانوا من ديبرشن، هو مضاد للاكتئاب؟ نعم. ليه؟ لانه بمجرد ان نحسن وظيفة الدماغ ونخلي منها شرايين الدم النظيفة يوصل كل الاسيد اميني، كل الاحماض الامينية اللي بحاجة لها، نحن رح نكون عم نخفف. فلكل شخص بيقول انا مدبرس او عايش بديبرسيون او حاسس خد لك او حبة هلا عارف انه ممكن يفوت بديبرشن، المفروض انه يكون عم بيزيد كمية الاوميجا 3. ورح نحكي قد ايه لازم نتناول ناخد صح كل شخص. اوكي. اذا نحن عم نحكي عن الاطفال من 70 ل 120 ملي جرام باليوم كافيين انه يأمنوا نمو فكري وذهني، نمو بسيكوموتريسيتي للطفل. تخيل لأي درجة هو بيشتغل حتى على أعضاء الجسم. بيقدوا من 70 ل 120 ملي جرام هن موجودين بالحليب اللي رح يشربه. يعني الولد يلي بيكون عمره سنة بياخد 3 أناني حليب، رح بيكونوا بكل أنين مأمن بين ال 40 و 60 ملي جرام. يعني رح يكون أمن بالنهار تقريبا 150 ملي جرام. للولاد يلي عمرهم بيتعدى سنتين مفروض يكونوا بلشوا ياخدوا من 150 ل 200 ملي جرام من مادة الأوميجا 3. رح تكون هون نحن بلشنا ندخل البيض، السمك، الزيوت يلي بالطبخ رح يستفيد منها، وبنفس الوقت بالحليب يلي رح يشربه. لا المرأة الحامل او لا حيلا شخص مثلي ومثلك او شاب مفروض يكون عم بيوصل على جسمه بين 350 و 500 ملي جرام اوميجا 3 بالنهار. كيف؟ من الاكل. اذا مش من الاكل رح ياخد فود سبلمنت او متمم غذائي. مفروض يكون عم بيأمن من المتمم الغذائي 1000 ملي جرام. رح نحسب حساب انه رح يفوت على جسمه امتصاص بين 60 ل 70%، يعني بين 600 و 700 ملي جرام، والباقي رح يروح او بالخروج او بالبول. للي ما بيعرفوا عندهم بالبيت علب، شي جايبها من برات لبنان وشي جايبها من لبنان. زيت السمك فينا نوصل فيه للحبتين بالنهار او للحبه حسب قديش مكتوب جراماج على هالعلبه. انت ما مفروض توصل اكثر من 1000 ملي جرام فود سبلمنت او كمتمم غذائي على جسمك، وبتضيف عليه الاكلات اللي انت رح تكون عم تاكلها. اذا مش كل يوم اكلنا سمك فينا ناكل مره، مرتين، 3، 4 بالاسبوع. اذا مش كل يوم اكلنا زيت الزيتون فينا ناخذ على القليله مره لمرتين بالاسبوع افوكا. كل هول رح بيأمنوا. حتى الجوز واللوز والقلوبات النيه رح بتكون مصدر لاوميجا 3 كثير عالي. في ناس كثير بيعانوا من مشاكل بالبشره، منا ديهايدريشن، منا جفاف، منا بيحسوا انه على المفاصل عم بتنشف، وممكن نروح عند الحكيم او طبيب والطبيب بيفحصها ويقول ويصنفها انها انواع من البسوريازيس. حتى تاكدت دراسات انه الاوميجا 3 هو علاج للاشخاص اللي عندهم مشاكل بسوريازيس. فلهالدرجه هو مهم، ولهالدرجه لازم، ولهالدرجه بيعطي بحسن من وظيفه هالبشرة. طب ليه العالم هالقد تخاف منه اذا هالقد عنده فوائد ومنافع؟ كنت عم خبرك برات تحت الهواء عن حكيم هلا كنت عم بسمعه على الراديو، عم يسالوه اذا هالنوع من الزيوت بيأثر على تريغليسيريد او لا. كان جوابه باختصار انه لا، ما بيوطي تريغليسيريد وما بيعمل شيء، جست نهي الموضوع. بينما هلا إذا نحن بنبرم العالم بنشوف إنه ما في غير لبنان بعدهم الأطباء فيه بيشتغلوا بالأدوية. عالميا نحن ما بنشتغل بالأدوية، نحن بنشتغل بالمتمم الغذائي. ولهيك خلقت النيوتريسيون، ولهيك خلق اختصاصية التغذية اللي بعد وللأسف في كتير ما بيعترفوا بدورنا وبشغلنا، لأنه نحن عم ناخد وظيفة الأدوية. لأنه الدواء خلق ليساعد ناس كوتي، بس ما خلق ليساعد كل الناس. أكيد. ممكن كتير أشخاص عندهم مشاكل كوليسترول وتريغليسيريد كتير ضعيفة وكتير قليلة، لما يزوروا الطبيب هدفه أو الطريقة الوحيدة يلي ممكن يساعدهم فيها بيقول لهم خدوا الدواء
وكلوا يلي بدكم اياه، وهذا شيء كثير غلط، لانه هون عم يشتغل على النفسيه. انا لما نعلم هالشخص كل مزبوط، ما تاكل هي كل هي، كون عم قل له على المدى البعيد انه انت عن جد عم تعمل وقايه. اوكي. وبنقدر نشوف هيدا ببروف. في كتير اشخاص ممكن يكون معدل الكوليسترول عندهم 260 و280، من دون دواء قدرنا نخفضه لل 200، ومع اوميجا 3 نزل عن ال 200. تخيلي لاي درجه. هي كثير مهمه وكثير اساسيه، انه دائما حتى مثل ما بنعرف ننقي مصدر لاكلاتنا يكون نظيف، ننقي مصدر للطبيب اللي بدنا نروح لعنده انه يكون عنده ضمير، ما عم بيتاجر فينا، بنفس الوقت مش عم بيسوق عنده اشياء. ثقافه، لانه كثير مهمه. كثير مهم انه يكون طبيبنا مثقف، واذا سالته سؤال ما يقول لي ما بيعمل، لانه انا ما بتخيل انه كل هالدراسات وكل هالعالم اجمع يلي عم يشتغل وعم يتعلم عم يخلق هالامور بس لانه بده يبيع. لانه طب جنين، بقى فتحنا هيك انتربرنتايز حديث ثاني، المتمم الغذائي شو شغلته بحياه الانسان؟ لانه بنعرف انه في كثير ناس بيشتغلوا على هالموضوع وبياخذوا متمم غذائي، شو بيساعد؟ شو اللي بيعمل؟ له دور كثير مهم. في كثير اشخاص ما عم يتغذوا مزبوط، من وراء دائما بنحكي عن نفس الخبريه، سرعه الحياه اللي نحن موجوده عندنا بتخلينا ما نامن لا لجسمنا ولا لبيوتنا اكلات صحيه، فنحن عرضه لمشاكل صحيه كثير كبيره. خلق المتمم الغذائي، لا انا ما قادره اعمل سمك لانه بالمكتب ما فيني طلع ريحه، هيدي حجه حدا من البيشنتس او المرضى يلي بيجوا، بلاقي له بديل، بقول له طب انا بقول لك كل مره بجمعه يلي هي الاحد وبقيه الجمعه امن على جسمك من هالاوميجا 3، هالمتمم الغذائي رح يكون عم يكفي، عم يعمل ريكفرينج للي انت عم تخسره خلال فتره الاسبوع. اوكي. هيدا كتة. في كتير اشخاص بياكلوا بس ما بياكلوا فواكه. كيف فينا نعوض الفركتوز او كميه السكر؟ هن بيعوضوها بالحلو. والحلو بنضيف له مواد دهنيه، بنضيف له عدد سعرات حراريه كتير عاليه. لحتى اعوض هالفركتوز اللي من خلاله انا رح اخذ فيتامين اي، فيتامين سي، فيتامين اي، كل المضادات الاكسده. بقول لهم خذوا مضاد للاكسده، بيحميكم، بيحمي بشرتكم، بيحمي العيون، بيحمي الشعر، بيحمي كل شيء. فليش انا لا ضلني مخبايه؟ او حتى الفواكه عندنا في محلات عم نشتريها ما عم تكون نظيفه. صح. في ناس عم تخاف تاكل فواكه. صار خوفنا من شو بدنا ناكل او شو بدنا نشتري على بيوتنا عم يطغي على نحن كيف لازم ناكل بطريقه صحيه. صح جنين، لانه اليوم يعني الوضع كلنا بنعرف انه سهل البقاع بفتره من الفترات وبعده عم ينسقى من مية مجارير. مظبوط. وبشاهد كمان كانت معنا باستوديو من وزاره الشؤون، بنوجه تحيه كمان، كانت عم تخبرنا انه طلعوا لفوق ولقيوا انه هالسهل عم ينسقى من مية المجارير. يعني اليوم اذا هالسهل اللي بوزع وقت على كل لبنان مضروب، لكن نحن شو عم بيوصلنا على بيتنا؟ مشكلة كل لبناني مش هنحطها على غيرنا، هي انه نحن ناس مادية. شو ما كانت وظيفتنا وشو ما كان البوست تبعنا، نحن ناس مادية وبهمنا نربح بطريقة كتير سريعة. صح. ما بهمنا نحافظ على صحتنا، لانه مثل ما هو المزارع عم يسقي مية المجارير ما انه عارف انه هو اسرع من حدا عم يستهلك المواد اللي عم يبيعنا، هي رح يمرض. لو بفكر هو انه حيمرض قبلنا ما كان بيعمل شيء. صح 100%. بدي اقول اخر شيء للامات للي عندهم بالبيت صبيان او بنات بيتشكوا كثير المدرسه انهم كثير هايبر اكتيف، انه سلوكه مش حلو، بيعانوا من اجريسيفيتي مع اخواتهم مع اولادهم. اللي انا بنصحهم فيه لما بتزوري اختصاصيه التغذيه وعم تعطيكي كل هالمعلومات استفيدي منها. الاوميجا 3 رح يشتغل انه يخفف كثير من الاجريسيفيتي، من العدوانيه، رح يخفف كثير من الهايبر اكتيفيتي، ورح يخفف وطئه هالولد انه يضل معجوق، حيخليه يركز اكثر. فانا بنصح من هو وصغير تسال البيدياتر وما تخاف انه رح يفتح له قبليته او رح يصير عرضه لبدانه او لسمنه، بالعكس رح يساعدها كثير بالدرس، بالتعامل مع اخواته، مع عائلته، مع اصحابه، انه يخفف من هالعدوانيه. فمنه غلط انك تدخليه على اكلك. حلو. لكن كثير مهم انه يكون عندنا اوميجا 3 بالبيت يوميا، نكون عم ناخذ الكونتيتي اللي لازم ناخذها يقلع جسمنا. ومثل ما قلت في عندنا كثير
سايد افكتس للسمك اللي من وين ما كنا عم نجيبه، عم بيكون اذا كان سمك طازه مشكله، واذا كان مجلد يمكن اضمن شوي من هيداك الفري. بس ما بعرف قد ايه الانسان بعد او اللبناني بعد بيتحمل، يعني بعد في صحته ما انضربت ولا عم يضربوا له اياها، يعني غير انه اقتصاد وبلد منزوع والى ما هنالك، حتى على صحة على المواطن، في بارت حق على المسؤولين، والمسؤولين هن فتحوا مجال للكل. انا عم بحكي بس مش سياسي، انا اللي عم اقوله انه دائما الكبير هو بيفتح مجال للصغير، فاذا هالكبير فتح المجال الصغير ما رح يعرف يرجع يسكره. صح. مثل الموضوع اللي رح بعد اقوله هو عن الفم انسانت او المرأة الحامل. اذا امنت لابنها بفترة الحمل، أخذت الفيتامينات اللي بيعطيها إياهم الدكتور مزبوط، أكلت بطريقة منتظمة، مرقت على القليلة مرة لمرتين بالجمعة سمك، دخلت زيت زيتون على الني، خففت كتير المقالة، واتبعت نظام غذائي ما أخذت فيه أكتر من 11 ل 15 كيلو. بهيدي الفترة بالذات لما بيخلق الولد رح بتشوف إنه كمية الأوميجا 3 اللي قدمت له إياها من خلال حملة رح تقدمها من خلال الألتما أو رضاعة، رح بتخلي التناغم بين عيونه وإيديه كتير أسرع. فمنشوف إنه في عن جد أولاد كتير أكتف لأنه مأمن لهم كمية أوميجا 3 كتير عالية. وفي أولاد بنقول عنهم سطلين حتى لدرجة إنه ما عندهم أي رياكشن حتى لو كانوا صغار. فكتير كتير مهم هاللينك. إذا وصلنا الأمور ببعضها بنشوف إنه من هو ببطننا ومن يوم 0 لا يصير عمره 100 سنة هو دايما بحاجة انه يكون مرفق. حلو. من امه، من عائلته، من طبيبه، من اختصاصه ليفسر له ويوضح له. حلو، يعطيكي الف عافية. ميرسي على المعلومات اليوم اللي ضروري الكل يكون استفاد منها. كلمة أخيرة بدي اقول للاشخاص اللي عندهم مشاكل روماتيزم، للي بيعانوا من كتير مشاكل صحية، اللي عندهم سمنة وبدانة، كتير مهم انه يرجعوا على التراك، يرجعوا على السكة ويعرفوا انه كل يوم هو قرار، كل يوم لازم ياخذوا القرار لانه صحتنا اهم شيء. صحتكم بالدنيا. لانه شكرا لك جنين عواد. لهون بتكون وصلت حلقتنا للختام. بكره حلقه جديده. ميرسي لكل يلي عم يتابعونا ويتواصلوا معنا عبر الفيسبوك بيج الصدى تي في. لكل اسئلتكم اللي تحبوا تطرحوها على جنين ابعتوا لنا اياها على فيسبوك بيج الصدى تي في ونحن بننقل لها اياها بحلقه لاحقه. بكره ان الله راد حلقه جديده. ميرسي لهاريس بلو فولا بيوتي لاونج. الى اللقاء.